بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اجعله علما ينتفع به. أخواتي، غرزة كثير حلوة ومناسبة للسترات، للبلوزات، للجاكيتات، كثير مناسبة وحلوة. بتريدي للكبار، بتريدي للصغار. بجوز هون اللون غامق، أنا هون عم ساوية كم لبلوزة، هاي خلفيتها. غرزة كثير حلوة ومرتبة وما لها صعبة، مؤلفة من 4 أدوار فقط لا غير. دور واحد بتشتغلي الغرزة و3 أدوار جورسيه عادي. هاي حلاوتها. مضاعفات رقم 6، 6 6 6 6 زائد 3، تمام؟ مضاعفات رقم 3 هدول. أنا هلأ رح أساوي لك إياها باللون الفاتح مشان تشوفيها إن شاء الله، بس تكون مبينة معاكم هي بشكل وردة صغيرة. بجوز هون مبينة كأنه خلية نحل، ولكن هي ليست خلية نحل. يلا رح أشتغلها معكم باللون الفاتح مشان نكون سوا سوا، بتلاقوها على الفاتح غير شكل. معاي 21 غرزة أخواتي، مضاعفات رقم 6 زائد 3. شوفوا 2 4 6، 2 4 6، 2 4 6 زائد 3، تمام؟ 21 غرزة. 2 4 6، 2 4 6، 2 4 6 زائد 3، تمام؟ يلا المقلوب مقلوب. أول شي أو بتكوني أنتي شاغلة هذا الريبس على كيفك، تغري من أول دور. بنبلش بقى بالغرزة. شو بدنا نشتغل؟ أول غرزة بدنا نشتغلها مقلوب. أول غرزة مقلوب، ما فيها حافة. بدك تساوي حافة أنتي زاوي، ما فيها حافة، مقلوب عدل مقلوب. انتبهي علي، تمام؟ خليكي على المقلوب. هدول الثلاثة، 3 غرز هدول تاخديهم 3 من أمام الشغل، بتعملي لفة وبترجعي بتشتغلي 3 من أمام الشغل. شو صار؟ أخدتي 3، طالعتي 3. هاي 1 2 3. هلأ وحدة مقلوبة، دايما بعد الوردة مقلوبة، عدلة مقلوبة، بس هالدور أكدي عليه. يلا رجعي هلأ هدول الثلاثة بتاخديهم مع بعضهم من أمام الشغل، بتاخديهم سوا، بتعملي لفة وبترجعي بتعوضي الغرزة اللي الغرز اللي نقصوكي. أخدتي 3، طلعتي ب3، 1 2 3. الغرزة اللي بعدها مباشرة مقلوبة، عدلة مقلوبة، تمام؟ يلا نرجع هلأ 3 هدول، هاي 3، ها أخدنا 3، نعمل لفة وبنشتغلها مرة تانية، صاروا 3. عظيم. هلأ بنضل مقلوبة عدلة مقلوبة، ابتديتي مقلوبة بتنتهي بمقلوبة، تمام؟ لاحظوا هاي الغرزة العدلة اللي عم بقلكن عليها ليكوها، شوفوا شلون بتصير بتطلع معاكن، بيطلع منظرها مثل كأنه انت عم تأسسي خلية النحل، بس هي بتختلف عن خلية النحل. يلا جينا المقلوب، مقلوب عادي عادي اخواتي، مقلوب. انا معاي مضاعفات رقم 6 زائد 3، 21 غرزة. هاي وحدة، لا انتبهي، ها وحدة، 2، دول 2، وهي الثالثة ما بدنا نروح ولا غرزة. 3، نرجع 1 2، وهي الثالثة. هلا على الفاتح بتشوفوها أحلى بتطلع. 1 2، وهي 3. عظيم. كمان 1 2، وهي 3. هلا هدول 3 اللي أخذناهم مع بعضهم، ننتبه 3، ها 1 ليك، وهي النصانية 2، وهي 3. نرجع 1 2 3. يلا هلا دور الراحة، نجي عدل عدل. إذا اشتغلنا دور مقلوب، هلا دور عدل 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 عادي. شدي إيدك أول غرزة. إذا الدور واحد بس تشتغلي الغرزة، وبعدين بيجيكي 3 أدوار جرسة. مقلوب عدل مقلوب. هلا عدل، هاي عدل. ها إلها تشكيلتين هي الغرزة. أول تشكيلة مثل ما شفتي بنشتغل وحدة مقلوبة عدلة مقلوبة ونشتغل بالوردة. هلا التشكيلة الثانية بنشتغلها بعلمك إياها كيف بتصير. يلا وهي آخر غرزة. هاي الغرزة ما لها حافة، حبيتي تساوي لها حافة ساوي، بس بقى مشان ما تخربطك، بتخربطك ترى. يلا نرجع هلا هون مقلوب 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 عادي. هذا الدور الرابع بالغرزة. هلا بنرجع بقى الدور الخامس، يعني هلا دور التشكيل الثانية. أول دور شو بلشناه؟ بلشناه وحدة عدلة مقلوبة، وحدة مقلوبة عدلة مقلوبة. هلا لا، شو بدنا نعمل؟ هلا بدنا نغير بالتشكيلة. لاحظوا أخواتي، شايفين كيف؟ هي بلشت، هي شوفيها الوردة، هي وردة وهي وردة وهي وردة. يلا هلا بدنا نشتغل 3 عدل، 3 عدل، 1 2 3، 3 عدل بس هيك. هلا وحدة مقلوبة، وحدة عدلة، وحدة مقلوبة. خلي خيطك أمام الشغل. لاحظي انتي هون عاملة وردة وهون عاملة وردة، هدول الثلاثة اللي بالمنتصف بدنا ناخدهم، ناخدهم ثلاثتهم من أمام الشغل. هاي 3 اشتغليهم، هاي وحدة اعملي لها لفة وارجعي اشتغلي الثلاثة. بسيطة، خليكي هيك مقلوبة عدلة مقلوبة. إذا الغرزة اللي قبل وبعد الوردة دايما بدها تكون مقلوبة، اتفقنا؟ يلا هاي 3، نرجع بناخد 3، هاي 3 مع بعضهم، نعمل لفة ونرجع نشتغل 3. هاي صاروا 3 معانا، 3 غرز أخواتي. ها 1 2 3، وحدة مقلوبة، اللي بعدها عدلة، اللي بعدها مقلوبة. شو ابتدينا أول شغل؟ اشتغلنا أول شي 3 عدل، ننتهي ب3 عدل. هاي التشكيلة الثانية، تمام؟ يلا شوفوا، ها طلعوا شوفوا العدلة شلون بتعطيكم المنظر. شايفين العدلة هي بتعطي هذا المنظر، العدلة. يلا هلا مقلوب، نرجع مقلوب عادي، ما بده شي. هلا دور الرياحة، عنا 3 ادوار الرياحة، مقلوب عدل مقلوب. بس اهم شيء بدنا ننتبه للغرز يلي اخذناهم 3 بنشتغلهم 3. هي وحدة، 2، وهي الثالثة. يلا هلا اللي بعدها وحدة، 2، وهي 3. هلا 3، 1 2، انتبهتوا؟ 3، ما تاخذوهم سوا، ما تنتبهوا. 1 2، وهي 3. هلا 1 2، وهي 3. عظيم. يلا هلا دور العدل. شوفوا شلون طلعوا عليها الغرزة، شايفين شلون بينت على الفاتح؟ بينت على الفاتح أحلى. هي الغرزة العدلة شوف شلون بتسحب معاكم، بتبين بتعطيكم منظر كأنه خلية النحل، تعطيكي منظر خلية النحل، وإنما هي ليست خلية النحل أخواتي، ليست خلية نحل، تختلف عنا بالوردات. هلا عدل عادي، أول شي اشتغلنا مقلوب، هلا عدل عادي. برجع معاكم بشكلكم التشكيلة الأولى مشان إيدك تاخد عليها. هلا عدل، ما في أحلى منها هي الغرزة اللي فيها رياحة، بترتاحي، تلاقي حالك عم بتخلصي الشغل أوام، بصير في عندك رغبة، مو كله بدك تضلي عم تطلعي تضلي عم تطلعي، هيك رياحة. هلا هذا كلياته عدل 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 عدل. مضاعفات رقم 6 زائد 3، ما فيها غرزة حافة. برجع بعيد، هون حافة ما بدهم يصطفلوا. هاي وحدة، نرجع. أنا هون هذا كم عم بشتغل كم، وقت بدي يصير زيد الغرز بقلك عليه كيف بدك تستعمليه أثناء الشغل. يا أما بزيد الغرزة وبعمل حالي ماني شايفتها، ما بحسبها من الحساب إطلاقا، بقى بس لساويه واشتغل فيه بقلك عليها. أنا هاي عم بشتغلها كنزة لوحدة ست كبيرة، بدها إياها لونها رمادي، لونها غامقة صحي بس معلشي حابة هي اللون الرمادي. يلا جينا للتشكيلة الأولى، رجعنا هلأ للأول. الأول أول تشكيلة شو عملنا؟ أول تشكيلة اشتغلنا أول وحدة مقلوبة، هاي أول وحدة مقلوبة، الثانية اشتغلناها عدلة، الثالثة مقلوبة. انتبهي دايما الغرزة المقلوبة بتكون قدام قبل الوردة وبعد الوردة. يلا هلأ بنساوي الوردة. هاي 3، خدي 3 مع بعضهم، اعملي اللفة وارجعي خديهم مع بعضهم. سهلة اخواتي، جد سهلة، بس اهم شي احسبي حسابك للغرز. هاي وحدة، هلأ عدلة، هلأ مقلوبة. نرجع ناخد 3 من أمام الشغل، 3، اعملي اللفة واشتغلي 3 سوا. عظيم، تمام. هلأ مقلوبة، عدلة، مقلوبة. نرجع بناخد 3، 1 2 3، هاي 3، تمام، 3. بدنا نطلع من 3 3، هاي لفة وهي الثالثة. هلأ بصير 3، لازم يكونوا 3، 1 2 3، وحدة مقلوبة، وحدة عدلة، وحدة مقلوبة. هذا هو التشكيلة الأولى أخواتي. هاي هي الغرزة. شوفوا على الفاتح بينت أكثر، على اللون الفاتح بينت أكثر، هي الأساسية هاي أنا اللي عم بشتغلها هاي. هلأ هون على الفاتح ها هيك هو، شوفي شلون ببين معاكي وردة وفوقها هاي الغرزة العدلة، شوفي شلون بتبين حلوة كتير ومرتبة ومناسبة جدا. أنا هذا الكم ابتديته 44 غرزة، بالمنتصف تماما زدت 6 غرز أخواتي، وزدت غرزة بالنهاية مشان يصير معي 51 غرزة، يقبل القسمة على 6، صاروا 51 غرزة. هون أنا، هون أنا وصلت، هون بلشت بالزيادة، هون في زيادة، هي وحدة عملت حالي مالي خبرة وتابعت شغلي. تمام، لسه ما كفيت، بس حبيت إني شارككم بالغرزة لأنه لقيت الغرزة حلوة ونافرة، نافرة وثابتة، شوفوا ما بتلف. تمام، بس يكون خيطك ما يكون سميك، لأنه الخيط السميك بتطلع عليه سميكة. شوف الخيط الرفيع بيطلع حلو. بتحبي تستعمليها للستات، بتحبي تستعمليها للأطفال. غرزة مرتبة وسهلة جدا ومؤلفة من 4 أدوار. بتأمل إن شاء الله تكون عجبتكم، ولا تنسونا من like و share واشتراك، وكل عام وانتم بخير إن شاء الله.